Wanna keep you drunk, wanna keep you drunk, hey. Wanna keep you drunk, wanna keep you, keep you, keep you, keep you, wanna keep you, keep you body. اهلا بيكم في مطبخي. اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنعمل السمنه البلدي. هنطلعها من قشطه اللبن، هنحولها لزبده وبعد كده هنعملها سمنه. تعالوا نشوف الطريقه. انا عندي مقدار واحد بس هو القشطه، بطلعها من اللبن، بغلي اللبن واسيبه في التلاجة لمده ليله، بيطلع على الوش اللبن القشطه، وبحوشها في الفريزر لغايه ما يبقى عندي كميه واشتغل بيها. طريقتها سهله وبسيطه جدا. انا بطلع القشطه بعد ما حوشتها في الفريزر من قبلها بليله علشان تفك، بحطها في الطبق كده زي ما انت شايفه. دي كميه القشطه اللي عندي. بحاول اضربها بالمضرب الاول على السرعه الاولى، بخفها كده وبعد كده بعلي السرعه علشان هو ده اللي هيساعد ان اللبن يتفصل عن الزبده. بستمر في الخفق. بصي قوامها بدأ يتحول الأول عامل زي الكريمة اللباني، وبعد كده بدأت تفصل الزبدة عن اللبن. تقلت على المضرب. هكمل أنا بإيدي، هحاول ألفها. كل ما بلفها كل ما شكلها بيتغير. أهي اللبن بدأ يفصل أهو. بحاول أكمل لغاية ما الزبدة بتبتدي تتكور معايا. اهي شايفة اللبن اهو فصل خالص. دي اخر مرحلة اتكورت كده. شطفتها بالمية علشان لو فيها لبن من بره. اللبن ده انا مش هرميه، ده انا بحتاجه في الكيكة وفي المعجنات. الزبدة بقى لو حبيت استعملها كده بحطها في التلاجة، احطها في كيكات او في اي اكل. لو حبيت اسيحها سمنة، انا النهاردة هسيحها سمنة. حطيتها على نار هادية خالص. اهدى نار عندك. لو البوتاجاز عندك عالي يبقى هتحطي الشياطة من تحت، وحطيت ربع معلقة ملح، وهستمر في التقليب. طبعا لازم تقلبيها علشان ما تشطش منك من تحت وتبوظ. كل شوية هبتدي هقلبها خالص لغاية ما بتبتدي تفصل. بيبقى فيه مرطة من تحت والسمنة بتطلع على الوش من فوق. شايفة اهي بدأت تعمل ريمة. برضو هبتدي اقلبها برضو، ما سيبهاش لغاية ما تفصل خالص وتتكون السمنة على الوش والمرتة تبقى من تحت. طبعا دي اسهل طريقة لاستخلاص السمنة من القشطة. انا ممكن اسيح القشطة على طول على النار، بس هتطلع كمية مرتة كبيرة. لكن انا حبيت استفيد باللبن. اللبن ده بشيله في الفريزر، بعمل منه اي معجنات، قرص او فايش او كيكة. لكن انا لو حابة اطلع مرتة كتيرة هسيح القشطة على طول. وهي كده خلاص استوت، وهيبقى لونها فاتح وجميلة. وادي المرتة اللي طلعت اهي. وفي فيديو تاني هوريكم افكار للمرتة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب. استنوني في فيديوهات جديدة.